صورتون. الرئيس راح يترشح سيادة الامين العام، يعني رسمي الرئيس راح يترشح، parce que البارح عمر غول قال بلي المبادرة تاعكم نبقى نتحفظ عليها والرئيس راح يترشح. هو سبقكم وقال بلي الرئيس راح. واش يسبق لي عمار غول؟ الله يخليك، عمار غول يسبق ال FLN؟ صديقي وحبيبي ونحبه ونتحاكم معاه وهذا، ولكن ال FLN، ما بين ال FLN وعمار غول كاين ثوره، كاين تاريخ.